مرسومة بالأحزان خطوط، قصة عذاب وجع السنين، تحكي الشقا وحال البيموت في الدنيا مقتول مرتين، دمعة تجي ودمعة تفوت، والهم دفر فتح المواجع ضلفتين. العاقب، الاخبار؟ كيف؟ شو الأخبار؟ تمام؟ دي العافية. الحمد لله والله. الامور. ما سمعت بالخبر؟ خبر شنو يابا؟ النصري. ماله؟ النصري ده طقاه شيطان. يا ساتر، متين الكلام ده؟ لا، الكلام ده قبل شوية كده. لا حول الله، والله شغله عجيبة خلاص. عبد الله يدي العافية. النصري؟ عليكم. عليكم السلام. طيبين؟ الاخبار؟ الحمد لله. كفارة يا اخي. فرس يا طيب. النصري. يا العافية. الله طيبين. فارس سلام والحاصل عليكم. شنو يا النصري؟ امس بس شفت بعد المغرب ماشي. ارشح لي وسخ في الكوشة، من جيت الليلة الصباح ما لقيت عافية. لا حول ولا الله. ما لقيت عافية نهائي. لا حول الله. لا، ولا حصل شنو يا عم؟ والله بس شفت الكوشة اللي بيغادي اللي هناك جنب قدام أيوة. اللي جاي اسمه بيت منو، بيت ناس عماد، مش جنبهم في كوشة. اي صح، نعم. بس شلت وسخي ده مع المغرب، كشحت الوسخ ده في امن وامان، جيت من الكوشة كراعي زي ما شايف. الله يدي العافية والله. والله انت ذاتك غلطان. غلطان كيف؟ يا اخي الكوش ذات الكوش يا جماعة، الكوش دي ما جنب البيوت يا جماعة، ناس بترمي الاوساخ وناس يعني الكوش دي بتجيب البعوض، بتجيب الذباب، صح، ده غير الشياطين والإناء والكلام فعلا. الفارغ ده. يا اخي الناس كلها فعلا. عاملين كوشة، الناس كلهم بيجوا يكبوا فيها. غلط. الا انا. غلط غلط. الناس كلهم غلطانين، اغلط زيهم بس. لا لا، غلط غلط، ما هو ها تحمل النتائج، معناها تحمل النتائج. كلام غلط والله. اي والله. الناس الاوساخ دي الناس تفتحها بعيد، تحريقها بعيد، ما يعني ما جنب البيوت، يعني حضاريا كده الشغلة دي ما بتجي. لغاية ربنا يدي العافية أيوة، وربنا الله يكتب السلامة ان شاء الله يا اخي، يديك العافية. ربنا يديك العافية ان شاء الله، ربنا يديك العافية. عين عين عين. لا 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 يا عماد، لا حول الله. حول ولا يا اخي يا اخي يا اخي الكلام ده يا اخي ما بيجي. يا يا اخي اخي نحن من قبل نتكلم مع اخوك في الكلام ده. الكلام ده ما بيجي يا اخي. كيف الاخبار؟ ان شاء الله طيب يا اخي، يديك العافية. كيف؟ يا اخي. تمام الحمد لله. نصري. كويسين؟ الكفار يا اخي قالوا لي يا اخي عيان وكده يا اخي. بسبب ده المغرب انا جاي جنب بيتكم الكوشة اللي لسه تكب فيها دي، كراعي دي ما اعرف مالها. الاخوان ديل جزاهم الله خير، ادوني حديث وادوني كلام وقالوا النظافة من الايمان. انت هسه جاي من هناك، ده بيتكم، تكب قدام بيتكم، زول بنظف بيتهم ولا بيجي يكب وساخة؟ الكلام ده غلط. الاوساخ دي نكشحها بعيد، الاوساخ دي نكشحها بعيد بعيد من البيوت، جنب البيوت ما يعني الكلام ده ما بيجي نهائي، ما بيجي نهائي. بعدين صحيا ما صح. ايوه بتجيب أيوة. الذباب والبعوض والامراض والكلام الفارغ وغير ده، دقه شيطان وده ما عارف شنو. يا زول ما لكم مال الكلام الفارغ ده، الواحد شنو الاوساخ دي شحها بعيد، تحريقها اي حاجة. انا خلاص ما في عوج، انا ذاتي بعدين الاصل كده بقوم عليها بنضفها وثاني. كلنا كده، اي زول جنبه كوشة، جنب بيته كوشة، الناس تتكاتف، الناس تنظف تحاول تحرق تنظف وتحرق الوسخ، وثاني أيوة. شنو ناس تكشح بعيد، تكشح بعيد. ما في عوج. طيب يا زول. لا لا ما في كلام، يديك العافية، الله عادي، يبارك الله فيك، يكرمك. يديك العافية. الله يكرمك. مرسومة بالأحزان خطوط، قصة عذاب وجع السنين، تحكي الشقا وحال البيموت في الدنيا مقتول مرتين، دمعة تجي ودمعة.